Psychiatrie ولا تحتاج الى تواصل ب les grimaces. هذاك بالنسبة معناتها كان انا اخترت معناتها كاختصاص، نجم نحل cabinet معناتها خاص بالنساء، معناتها نجم معناتها نظام نساء للنساء والرجال للرجال، ما فيه حتى مشكله. زاد بالنسبة اللي يقول معناتها احنا معناتها الواحد كي يشرب الخمر ما نمنعوش، معناتها في البلاد نتاعنا هوني ما نمنعوش الخمر، نعاقبوا هيك اللي يشرب الخمر حتى لين سكر. اما وزيد واحد معناتها كي الكراهب بيعملوا accident معناتها ما نمنعوش انه العباد يسوقوا الكراهب، ولا واحد كي يستعمل موسى باش يقتل غير ولا حاجه، ما نمنعوش السكاكن الكل. معناتها كيف كيف النقاب، اذا كان واحد لبسه الحاجة غير معناتها الهدف من لبسي وهو العفة والحشمه والستر، ما مش معناتها انا نمنع النقاب. معناتها هذا ال logique. اما فما زاد شكون يقولوا انه علاش فما في الصحيحين لا تنتقب المحرمة ولا تلبس القفازين. هذه برشا وحيد معناتها يستدلوا بها، وهي مش شبهة حتى طرف، خاطر لا تنتقب المحرمة ولا تلبس القفازين، هذا معناتها كي يقول مثلا هو خاطر في الحج والعمرة cas spécial، معناتها خاطر الإحرام للمرأة في وجهها وإحرام الرجل أنه ما يلبسش المخيط، مش معناتها ما يلبسش القميص معناتها أنه يخرج عاري، بل وكيف كيف مش معناتها أنها ما تلبسش النقاب أنها تكشف وجهها. نجم تعمل سيدال، نجم تعمل معناتها حاجة غير النقاب أنها تكون ملبوسة. معناتها احنا مشكلتنا في